لو بنلاحظ هون كمان كيف تكون الكربون. هلا هذا الكربون تكون كله من حرق الزيت ومن البنزين السيء. عم بنلاحظ انه هذا الكربون كله من البنزين ومن الزيت، عشان هيك لازم البساتين هدول تنظفوا. عم بنلاحظ كيف الكربون. هلا هذا الكربون بيعمل اللي هو صوت الصباب. لما يجي البنزين يوصل للكربون هذا يكون كربون مجمر، بولع البنزين او بيشتعل البنزين بدون ما تجي شرارة، وبنزل البستون لأسفل النقطة، بيطلع معنا صوت الصباب او طارق الكهرباء.